يا زهراء، لعن الله ظالميك يا فاطمة. تحدثنا في بعض المحاضرات الأخلاقية، تحدثنا فيها عن المدة المسموح فيها أن الزوج لا يعاشر زوجته. هذه قضية تكلمنا عنها، وتكلمنا عن قضايا زوجية أخرى، مثلا مسألة اللي يطلق 3 مرات فإن زوجته تتزوج واحد ثاني وشروطها وهذه الأمور. اليوم إن شاء الله نتناول علشان إحنا نعرف عظمة الإسلام، وشلون الإسلام يحفظ الحقوق ويخلق مجتمع يخاف الله. إحنا قاعد نتكلم هني عن ناس يفترض في الحالة أن يكونون مؤمنين، يكونون ناس تخاف الله. ما لنا شغل بواحد هو ما يخاف الله، أو هو يستغل الدين، أو هو مثلا يستغل قضية أن الطلاق بيد الزوج مثلا فيعلق امرأته، أو يتحايل على القانون. هذه أمور أنا ما لي شغل فيها، ما أتدخل في أمور صغيرة أو فرعية أو أمور شاذة. أنا قاعد أتكلم عن حالة عامة اللي هي حالة إيمانية المفروض تكون عند الناس. من هذه الحالات نشوف الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم: وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. حفص بن البختري يسأل الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه: فالرجل يطلق امرأته أي يمتعها، يعني يعطيها نفقة المتعة؟ قال: نعم. أما تحب أن تكون من المحسنين؟ أما تحب أن تكون من المتقين؟ إذن الإسلام يعلم أن هذه امرأة مسكينة والمال قوة، فهذا الرجل عندما يطلق هذه المرأة صارت بلا رجل. الإسلام ما يتركها مكسورة، ما يتركها ضعيفة، فلذلك يقول أن الرجل يدفع لها نفقة المتعة. عن البزنطي قال: ذكر بعض أصحابنا أن متعة المطلقة فريضة. وعن الحلبي عن أبي عبد الله عليه السلام عن الإمام الصادق في قول الله عز وجل، الآية اللي قريتها على مسامعكم، قال: متاعها بعدما تنقضي عدتها على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، يعني كل واحد حسب حالته المادية. اللي غني يختلف عن الفقير. وكيف يمتعها وهي في عدتها ترجوه ويرجوها ويحدث بينهما ما يشاء؟ قال: إذا كان الرجل موسعا عليه أمتع امرأته العبد والأمة، يعطيها خادمة أو خادم عبد أو أمة مثل ما كان في ذاك الزمن. والمقتر اللي ما عنده مقدرة يمتع بالحنطة والزبيب والثوب والدرهم، يعني على قد تموين يعطيها، عيش شكر، عرفت شلون، طحين. فهذه الأشياء اللي كانت موجودة، حنطة وزبيب ولبس ثوب. وإن الحسن بن علي صلوات الله وسلامه عليه أمتع امرأته بأمة، ولم يطلق امرأة إلا متعها، يعني ما طلق مرة إلا وأعطاها خادمة تخدمها. هني يسأله أبو بصير، يسأل الإمام عن هذه الآية ويقول له: ما أدنى ذلك، يعني شنو أقل شيء إذا كان الرجل ما يقدر؟ قال: الخمار أو ما شابه، شيء بسيط. الخمار وشبهه، يعني اللي مثله. عن أبي عبد الله وأبي الحسن موسى عليه السلام
عن المطلقة ما لها من المتعة؟ قال على قدر مال زوجها. فهني نلاحظ أن الإسلام حتى لو شيء رمزي، يعني الخمار مثلا أو شيء من هذا القبيل، ما ترك المرأة ضعيفة ولا ترك الرجل أنه يعني هو يبي حالة إيمانية. كون هذا المؤمن ممكن هو مؤمن خوش إنسان وهي خوش إنسانة مؤمنة، يعني مو قاعد نتكلم عن واحد طلع كلب في الأخير وحدة مؤمنة أو العكس مثلا، لأن في البدايات الكل يسوي روحه زين والكل يسوي روحه محترم، بعدين تنكشف بعض الشخصيات. لكن احنا هنا قاعد نتكلم عن شيء إيماني، شيء ديني، أن في الحالة الإيمانية أفرض أنا مؤمن تزوجت امرأة مؤمنة أيضا لكن ما حصل اتفاق، هني لمن أي أطلقها مو معناته أني أطلقها أني أشتمها أني أذلها أني أذيها، لأن هذه من بيت إيماني أيضا، إخوانها مؤمنين، أبوها مؤمن، أمها مؤمنة. احنا قاعد نتكلم عن حالات إيمانية المفروض احنا كمجتمع شيعي يحب أهل البيت عليهم السلام يكون متماسك ويكونون يحبون بعضهم بعض، ويكون كل واحد فيهم ينظر إلى الآخر بالعطف والرحمة، لا أن الواحد إذا انفصل يبدي العداوة ويبدي القتال ويبدي السباب والغيبة وإلى آخره. لا، ما يجوز هذا الكلام. احنا قاعد نحاول قدر الإمكان رغم أن صوتنا ضعيف ولا يسمع، إلا أن احنا قاعد نحاول أن نصلح، أن نوجد مجتمع إيماني صالح. ولذلك تشوف نعطيكم يوم محاضرة عقائدية، يوم محاضرة تاريخية، يوم محاضرة فقهية، يوم محاضرة أخلاقية، وانتم ساعدونا في خلق هذا المجتمع الإيماني، أن احنا ننشر هذه الأمور. لعله عسى لمن أنشر بين 100 أنشر بين 1000، لعله عسى 10 يسمعون، لأن احنا صوتنا ضعيف ما حد يسمع، لكن لعله عسى الناس تسمع. نكون بذرة وقطرة فوق قطرة تملي الجرة إن شاء الله. فخلينا نحاول أن احنا ننشر عظمة الدين الإسلامي، عظمة هذه الروايات، علشان نبين للناس، لأن أكو ناس تضرب الإسلام، أن تتكلم أن الإسلام ما يعطي حقوق للمرأة، يهين كرامة المرأة. لكن نلاحظ مثل هذه التشريعات أنها مو بس تحافظ على كرامة المرأة، تحافظ على وجود مجتمع إيماني. يعني هني كأنه قاعد يقول لك مو بس سالفة ترى فلوس وتعطيها وكذا، سالفة أنك أنت ترحم هذا الإنسان. أنا أدري أن أنا لو طلقتها هذه راح تروح فيها، فخل أنا أطلقها، لكن فوق هذا أحفظ لها، مثلا ما قدرت تعيش وياها لكن أحفظ لها كرامتها لأنها امرأة مؤمنة، مو أنا على أساس أخذتها أنها مؤمنة. أنا قاعد أتكلم عن مجتمع إيماني، ممكن مؤمنين ما يعني طباعهم ما تجوز حق بعض، لكن مو معناته أن احنا نتصارع، نتقاتل، نتسابب، نتحارب، نتعاند، نؤذي بعضنا بعضا. لا، هني يبيني أرحمها. ولذلك قال على قدر أنت ومالك أنك أنت تعطيها. ولنا في أئمتنا قدوة وأسوة حسنة. نشوف إمامنا الحسن صلوات الله وسلامه عليه، ذاك الزمن ثمن الجارية يعني ترى مو شيء رخيص، يعني ثمن جارية أو ثمن العبد مو يعني بمتناول الجميع، مو الجميع كان يقدر أن يكون عنده هذا العدد مثلا من الجواري أو من الإماء علشان يعطي الناس. لكن هني يبين لنا عظمة الدين الإسلامي وعظمة التشريعات الإسلامية. إن شاء الله أكون فتكم، وإن شاء الله تكونون استفدتوا لمن تجمعون هذه المحاضرات الأخلاقية مع بعض وتسمعون إلى قائمة التشغيل اللي تتكلم عن هذه الأخلاقيات. إن شاء الله راح نقدر نكون فكرة جميلة جدا عن جمالية الإسلام وأخلاق الإسلام. ما أبي أطول عليكم، ما تنسوني من الدعاء إن شاء الله. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، والله يحفظ بيوتكم إن شاء الله ويحفظ حياتكم
الزوجية ويحفظ جميع المتزوجين، ويهدي إن شاء الله الناس المتفرقة أو الناس اللي زعلانة من بعض. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. يا زهراء يا علي مدد.